مساء الخير. النهارده هنعمل مع بعض المشبك. لو انتم مصريين اكيد عارفين ان احلى مشبك بيتاكل بيتجاب من دمياط، بس ساعات لما بنشتريه من بره بيبقى بقاله فتره طويله، طعمه بيغير، الزيت اللي بيتقلي فيه كمان ما بيبقاش مضمون قوي. فاحسن طريقه ان احنا نعمله في البيت، طعمه بالظبط زي بتاع دمياط بتاع زمان الحلو، وطريقته سهله جدا ومتاخدش وقت كتير. لو عجبكم الفيديو ده وعايزين تشوفوا وصفات اكتر يا ريت تعملوا للفيديو ده لايك، تشاركوه مع اصحابكم وتعلقوا باي اقتراحات او اسئله عندكم. كمان ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للشانل وتدوسوا على الجرس عشان ما يفوتكوش اي فيديوهات بعد كده. خليني اوريكم طريقه سهله جدا وسريعه لعمل المشبك في البيت. اول حاجه هنعملها ان احنا نشغل الخميره بتاعتنا زي اي حاجه بنستعمل فيها خميره. بنحط معلقه خميره كبيره وعليها معلقه سكر، بقلبهم وبعدين احط ربع كوبايه ميه دافيه وبسيبها لحد ما تخمر. بعد كده هحط كوبايه دقيق وعليهم كوبايه نشا ومعاهم معلقه كبيره بيكنج باودر ورشه ملح. هقلبهم وبعدين هحط الخميره عليهم وبعدين هحط عليهم الميه. انا هنا استعملت كوبايه ميه، لكن ممكن كميه الميه تتغير حسب نوع الدقيق اللي بنستعمله. عايزين نوصل ان القوام يبقى سايل زي الكريمه لباني. بعد كده هسيبها تخمر في مكان جاف، هغطيها وبعد نص ساعه هتبقى جاهزه. بعد ما تخمر بقلبها عشان اضيع شويه من الهواء اللي دخلها، وبعدين هحطها في علبه من اللي احنا بنستعملهم للكاتشب عشان تسهل علينا واحنا بنحمرها في الزيت. انا استعملت زيت عباد شمس، هو افضل حاجه لاي حاجه بنحمرها، وبالازازه طبعا والزيت سخن قوي. بعمل دواير وبركبها فوق بعض عشان تبقى متشابكه وتبقى مشبك زي اسمها، واول ما تبقى لونها ذهبي بطلعها. الشربات بتاعنا لازم يبقى تقيل. عملت كوبايتين سكر وكوبايه جلوكوز وعليهم كوبايه ونص ميه وعصره ليمون صغيره. بعد كده بسيبهم 20 دقيقه على النار وبطفي عليها واسيبها تبرد. ابتدي اغطس المشبك في الشربات واحطهم في المصفى عشان يصفي اي سكر زياده. بون ابيتي، او زي ما احنا بنقول في مصر صحه وعافيه.